بتلكاري وزاوت مرة برج كليفة هو حلف يولا بمتى ما متغي ما تقدم بقيسي فضل؟ لا وديون اسمه كاين بقي نورمال بكاري بقي رقم تقولي كريم الكل هذا تنزل لك هاكو حجي لوكيشن تسافر بخمسين باس عندي ساعات ستوري كريم كريم زبل التحفة بكيلو متر يوزو هذا نقر كابعد تنسل wah, kau ini saya. Tidak. السلام اللي تشهد يا فترة ما بيتني أنا عندك عصاي ولا كنجيت ولا مسمى السلام اللي تشهد يا فترة ما بيتني أنا عندك عصاي ولا كنجيت ولا مسمى In 500 meters, slight turn right. Slight turn right. Continue for 6 kilometers. السلام اللي تشهد يا فترة ما بيتني أنا عندك عصاي ولا كنجيت ولا مسمى السلام اللي تشهد يا فترة ما بيتني أنا عندك عصاي ولا كنجيت ولا مسمى السلام اللي تشهد يا فترة ما بيتني أنا عندك عصاي ولا كنجيت ولا مسمى السلام اللي تشهد يا فترة ما بيتني أنا عندك عصاي ولا كنجيت ولا مسمى Biz de gör kabağırızı. Sen de gör kabağırızı. Bu tarafa da